لو ايس وقوم واقفل الباب، صفا اخوي اشلاقيت ارد اسولف واقعد وياك. وين يا اخوي؟ انا اشلاقيت ارد اسولف واقعد وياك، واقعد وياك خويا. تعال وشاركنا خويا بهذا المصاب يا ابو خويا، تعال وشاركنا خويا بهذا المصاب. خويا دقعد، خويا دقعد يا خويا، اليوم جيتك خايب على وعلي وحشمت. خويا على وعلي وحشمتك، خايب بالقبر يا وسمة لقيتك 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 يا ابوي. يا خويا شوفتك جاي ليش؟ خايب صفا ما شايفك شو صار له هواي، خايب طري القبر يا اسماعيل. يا غالي يا غالي يا ابن عمي يا غالي. انا يا خايب كل الموت، يكون الموت يتحاكى وحاكي واقول له اخونا لا تموت، واقول له اخونا لا تمر بيه، خايب بقضيان حاجه وانت عليه والله يا ابوي. بعد إخوة علاء وضياء وحسن وكل أصدقائه وأبناء عمومته وأولاد أخته كذلك، لو ما طيب ما تنتبه هاي الوادمي والله. خايب صفا مسمار حجرك بالضلع داك، ولك يا صويح قوموا هيك الفراق. يا والله مويت والله والله عاد حيلنا والله. انا مو صويح بي خويا الفراق صفا خويا بيناتنا العباس مشتاق. خويا بيناتنا العباس خويا مش جايك مش جايك. شوف في مرة راح اذكرك القريب على صفاء، اسمع. خيب بيناتنا كانت ميانة وتستغرب الناس الشقانة. خويا تستغرب الناس والله الشقانة، أنا الشقانة خيب الموت قل منين جانا منين جانا، ما حاسبين الموت حساب يا ابني. أنا ما حاسبين الموت حساب، خايف مشيت كل ذيك السوالف وانت قعداتنا، خايف كنا يومين تسامر نطلع اثنيناتنا. صفا اخويا من نذكر ضحكنا والشقل بيناتنا، ولك ليش الموت على بختك نزلت دمعات، ولك يا موت على بختك نزلت والله. والله دمعاتنا. خايب شلونك؟ اي والله اخوي ضاق قلبه عليك. وش يقول له؟ اسمع، إيه شلونك، شلونك بالتراب، شلون قاضيها؟ يا هيك بصورتك ظليت احاكيها. يا عيد بصورتك ظليت اخويا حاكيها احاكيها. صفا اخويا يبو ضحكة الحلوة هاي تاليها. وعلي فقير لا حول ولا قوة والحسين، وهذا فقير روح الطريقة ويجي لو. خويا كل ما يجيني الليل ما نام ما نام، انا فراق الاخو يوجع بالعظام يا ابوي، انا فراق الاخو يوجع والله بالعظام بالعظام. هاي الموش بالحسبان الكنا ما حسبناها، وهاي ما تجي على البال ميت من سمعناها. يا خويا ضحكتك ذيك قل شلون ننساها؟ هاي اخر حكايه وراح اقول هيك خلصت وانتهت وياك والخوه قضيناها. ابويا خويا خلصت وانتهت وياك والخوه قضيناها. جايب هاي 7 ايام مرت عليك، اسمع، تنسى بالبيت وتصيح صفات، تنسى وتشوف شيء الى وتتذكره. الله ما يرجع لك الصوت، ما يقول لك ها، وتتذكر هو مو يمك بالمقبره، ينهد حيلك، يطيح قلبك بعد. لكن تشوف الشاعر شو يسولف لنا، اسمع. إيه خويا دورنا صفا، خويا دورنا عليك البارحه هواي، ناسين انت ميت من ذكرناك. خويا ناسين انت ميت من ذكرنا. اسمع خايب خابرنا عليك ومغلق يقول مرينا على بيتك ما لقينا. خويا مرينا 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 على بيتك خويا ما لقيناك ما لقيناك ما لقيناك. خويا اليوم يا ناس، اليوم وصلوا للخبر حنيت له، وروح قلوا له وعلى اشتاقيت له. اي والله اليوم وصلوا للخبر حنيت له، وروح قلوا له وعلى اشتاقيت له. مثل يعقوب اللي يصير بحالي، عيونه عمية بشوفتك يا الغالي، عيونه عمية بشوفتك والله والله يا الغالي يا غالي. خايب انت الحنين التحمل قيانه. اي والله وين الربعه؟ اي والله خايب انت الحنين التحمل قيانه ملقانه ملقانه. صفا قوم من القبر خويا وتلقانا. انا قوم من القبور خويا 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 وتلقانا. اصعب موقف تمر بيه تعرف شنو؟ اسمع، لما انت مو يما انت بالبيت ويجيك خبر يجيك اتصال بعد راح صفا، راح اخيك، راح صويحبك، ها شوف شو يصير بيك، شو يوصلك إله وتتوادع وياه. لكن الابيات يطلبها حج فراس كذلك منا، اقراها الصفا ورحمة الله على روحه، فقير خادم الحسين. طيب والله اقول خويا قالوا لي ولك صفا قالوا لي، انا قالوا لي النتل ما صدقت ركضيت، انا تمنيت عدل يا ناس يا ريت. اي والله خويا قالوا لي، والله قالوا لي قالوا لي قالوا لي قالوا لي قالوا لي قالوا لي النتل ما صدقت ركضيت، انا تمنيت عدل يا ناس يا ريت. اسمع، ادور صاحبي رحت انا للبيت، قالوا ما صحت الظهر كسرت. اخوي قالوا مات، والله صحت الظهر كسرت. غايب صفا سمعنا الخبر متكهرب، يقولون والله يقولون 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 وللبيت راحوا ما يصدقون، على فراقك يا خويا تعمل عيون، والله العيون. على فراقك يا خويا والله تعمل عيون. خويا شي يصير لا يطلع حلم، ما ميت انت البارحة. اي والله كم واحد يتمنى. اسمع خويا شي يصير لا يطلع حلم، ما ميت انت البارحة، وشي يصير لو فز الصبح ما القى جادر، والله فاتحة صفاك انت الهوى، والطفى بعيون الضوى. ايش وقت خايم من خبران جنازتك للنجف قالوا رايحة. اخوي من خبرون جنازتك للنجف قالوا، والله قالوا، والله قالوا، قالوا رايحة. وين القى اخو شايل مروه؟ اي والله وين القى اخو شايل مروه، شايل مروه، خلصت وانتهت كلمة الخوه. اخويا خلصت وانتهت كلمة الخوة. يا الخوة خويا احنا قعدنا هنا حكينا، هنا تشابقنا وبكينا. اخويا هنا تشابقنا وبكينا، بكينا عمد عين الزمان سوى فينا يا ابويا، عمت عين الزمان. خويا خويا والله سوى فينا. جايب لما بعد ساعة وساعتين هاي الناس الطيبة وهاي الشباب خدام الحسين كل ما يروح لها لا الله يضمون اخوته، اولاد اخوته، ابناء عمومته، اولاد اخته، كلهم ربعه قريبين عليه قاعدين بباب الدار، ها يباعون بالوجوه. هل بد يعود الاخو؟ هل بد يرجع صفاء؟ الله هو شيء مستحيل ما يصير بعد، لكن امنية تصير عند كل واحد فاقد عزيز على قلبه. لكن خل اقرا لك انا بيات يطلبون الاخوة بحق رحمة الله على روح اخويا، خويا اشوف صفاء طول غيابك ما تمر بينا، واحنا لشوفتك كلش اشتاقينا. خايف واحنا لشوفتك كلش اشتاقينا، احنا الما نطيح ولا قبل باكين، يكونك حاضر وتسمع بواكينا. يقول حاضر وتسمع بواجينا، بجينا لك لحد ما وقع فص العين، والبراس السلف يسمعنا عاوينا، والبراس السلف يسمعنا عاوينا. يا ابو قلب اليحن وتراضي اللي يزعلون، خايب شنو العطلك ما تجي تراضين. اي كل واحد باقي اخي عزيز قلبه، شنو العطلك ما تجي تراضين، خايب بعدنا الثاني جيتك كاظين الباب، يا هو قال لك موتك مصدقين. خويا بعدنا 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 الثاني جيتك كاظين الباب، يا هو قال لك موتك مصدقين. خايب كون الاخو، اي والله الاخو، كون الاخو يتعوض بمال تعوضيته بكل العيال. خويا تعوضيته بكل العيال، ندري الاخو بالبيت ميزان ميزان ميزان، ما يرضى واحد يبقى زعلان، ما يرضى. ليش انت تخاف لو تفاجئنا بحزنك، تفاجئنا بموتنا خالي؟ ليش؟ اي والله. ليش خالي؟ انت تخابرنا تقول لنا تعالوا خالي، تفاجئنا بموتك ليش؟ ما يرضى واحد يبقى زعلان، خايف صباح حسبالي تعرس واحنا ناقف وياكم، خايب شمال البيت طقانا وخذاكم. والله غلام يا ابن والله. شمال البيت شمال شمال البيت طقانا وخذاكم، صفا اخويا خذ الخيمة علينا وفلش غطاكم. اي والله. خذ الخيمة علينا وفلش غطاكم، خويا بيوم العوز، اي والله خويا بيوم العوز، بيوم العوز داروا علي خويا، اطب دارك واصيح بصوت، خويا اطب دارك واصيح بصوت، خويا حلقت الاخو مني قوم، خويا حالات الاخو مني يقول والله خويا، والله خويا اخويا وبالغفل شال من ابوي، اخويا وبالغفل شال من ذي. لكن هالابيات هذا الولد القاعد والله كسر قلبه، ليش متعلق بخاله؟ اي والله اكو خال ابو، اكو خال صديق، اكو خال عزيز. والله اقرا لك الابيات واسالك الدعاء. خال خوش خال كل زينه، حنين ويشبهمنا من يجينا. يا من عين العين علي حنين ويشبهمنا من يجينا، من يجينا. تنشد عليه اليوم. وانا يا عزيز امي، اي والله عزيز امي واخوها شايل اليوم حنين الخال كل كم بيه تدرون. والله حليل حليل والله. حنين الخال كل كم بيه يا حنبيه كل كم بيه تدرون. صبح يا يما، صبح يا يما، انا صبايا، صبح يا يما شايل الخال يما، لا ودعانا وحكى ولا قايل يا ابوي، لا ودعانا وحكى ولا قايل. يا كلمة الخولة حلاها، اي والله يا كلمة الخال شحلاها شحلاها، جفاني والخولة نساها. لو صاح لو قعديت يمه يرتاح القلب ويزيح همه، يزيح والله يزيح، يرتاح القلب ويزيح همه. وحش القبر بويا، وحش القبر والخال وحده، خلونا روح الا وقعد ابويا يا ابويا. أبا الفضل لا زلت فضلا وقاضي للحوائج يا الله. إلهي نسألك وندعوك خدمتك بالحسين الوجيه وجده وأبيه، فرج عنا يا الله، عجل وليك الفرج يا الله، اقضى حاجة كل محتاج بباب الحوائج. موسى بن جعفر يا الله شافي وعافي جميع المرضى بمرض كربلاء وزين العابدين يا الله. إلهي من اجتمعنا من أجل الشاب صفاء رحمة الله على روحه الطاهرة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا الله. أنزل على إخوته وأصدقائه وأحبابه جميعا الصبر والسلوان بصبر زينب على الإمام الحسين، آمين رب العالمين. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، كل من مات على ولاية أمير المؤمنين. لا ننسى من اجتمعنا من أجله كرامة لمولاتنا فاطمة الزهراء وإمامنا سيد الشهداء، نهدي ونبلغ الجميع ثواب سورة الفاتحة المباركة قبلها الصلاة على محمد وآل محمد بأعلى أصواتكم.